الكبسول الاسود لما بيتحط بيبوظ الروح الحقيقيه، خليك كرتون شويه تمام. بس انت لو عشان تقفل الشغل بتاعك ومش مشكله معاك يبقى لايف قوي، عايز تخليك كرتون مفيش مشكله ان انت تعمل كرتون تمام. لا مش خالص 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 اسمه ده مش اسمه خالص. عايز اعرف يبقى اسمه ده مش اسمه دي ايه؟ اه اسم ده طبعا كتير. ايوه ما هي مش عارف دي مكتوب لحظه ده تمام. يعني هي دلوقتي ايه؟